رجعت شيرات، ماشي شريت lingettes، راهم هنا لتحت. هادو هاني رجعت. هذاك الحظ ديروا ال j'aime، ديروا ال j'aime البنات، ما مشي طلعوا لي كاع les commentaires، ديروا لي ال j'aime. جمجموا شيرات، جمجموا جمجموا لي هذاك الحظ اختي، الحظ والبغضه داير فيهم. ها حوجي انا، ها حوجي والحظ واش يدير يا اختي، يدير beaucoup de choses. راهم زوج يدير عرام الصوالح هادو تاع حنا. يا حبيبتي ويا حبيبتك، شا نقول وش نخلي، شا نقول وش نخلي. قالت لك ريم ارتاحي يا اختي، راكي تتعبي في روحك ياسر وانتي بالحمل. صراحة راني ندير فيها exprès، والله راني ندير فيها exprès اختي، راني ندير فيها exprès. انا اصلا مانيش باغية هاد الحمل اختي، فهمتك؟ la couleur تاع شعرك تهبل. سلمك عمري كانت صفرة، درت un soin دوك نوري لك la marque تاعه، شريته 20 اورو. هذاك le soin، هذاك le soin هو اللي يرد لك هاد la couleur gris. شوفي ها gris، كي تشوفي gris لك لا couleur لا والو عزيزتي، يكذبوا عليكم يقول لك couleur، روحي خرج لك هاد la couleur. كان شعري châtain foncé والاخر طلي، فهمتي عمري؟ يكذب عليك حبيبتي، ديري لك الزبل تاع الدراهم، ديري orange، شي orange، orange يكون شوية، ماشي حنا نقولوا ثاني orange orange حيسو برا هنا جبت من الهيل orange شوية زعما، فهمتي؟ ايا وروحي عندي نوري لك شنو ديري باش تخرجي هاد la couleur. شحال 1 اورو بالدينار؟ 20,000، 20,000، 1 اورو 20,000. قالت لك ريم حطي السمن في ال congélateur ما يخسرش. le problème نستعمله في اغلبية الطياب تاعي، نبغي نستعمله، فهمتي؟ على ديك ما نبغيش ندير السمن في ال congélateur. هذه شريتها راح ندوقها، ما عرفت كي دايرة. قالت لك هذا ال bébé اللي ماكش باغيته غادي هو يولي مومو العين. قالت لك بصح ممثلة بختها توفات. ما سمعتش اختي مسكينه. حازم الله يرحمه قبل لا يموت قالوا ما طلقوا فيه الدعايات. حسني قبل لا يموت مسكين طلقوا فيه الدعايات. شكون تاني؟ بلاحه قبل لا يموت مسكين طلقوا فيه الدعايات. كيسموه تاع الجمعي فاميلي، يا ربي كيسموه صويلح، الله يذكره بخير ان شاء الله ويشافيه ويخليه للاهل تاعه. هو حي وقال لك مات اختي. هادي ديال العرب كاع الناس كتلوها اختي، كاع الناس كتلوها هاد العرب المدودين، حد ما طلقوهش اختي، فهمتي؟ حد ما طلقوهش عزيزتي. كاع الناس تموت، كاع الناس يمكن هو مسكين راه في الحياة ولا هي راهي في الحياة ويقتلوا فيها. تقارعي من هاد الناس اختي، تقارعي منهم والو اختي. هادي شحال بابك. قالت لك صح راكي بالحمل. لا زعاقه اختي، نزعق ماشي حمل، زعاقه هادي زعاقه كما قال لك وحدين pour le buzz. يا اختي انا خاف من ربي اللي خلقني، انا اللي بغا يزعف يزعف، اللي ما باش يخبط راسه على حيط اختي. كل واحد يشوف مصلحته، وكل واحد يشوف حياته اختي، وكل واحد يشوف شي يريح. parce que انتي ما راكي معايا وانا ماني عايشه معاك، انتي ما تعرفي غبينتي وانا ما نعرف غبينتك اختي، عالم بها غير ربي. انا يا اختي اللي بغى يزعف يزعف مني البنات، انا décidé ت ما نكارديهش اختي، مادام ربي ما نافخش فيها الروح نقدر ندير فيه بزاف صراحه. اختي انا ثلاثة الله يجعل البركه، واللي ما عندهاش ربي يعطيها اختي. انا décidé ت، انا اليوم ما بنتش، انا عندي rendez-vous مع la sage-femme، فهمتني كلش ندير اختي. صاي انا ما نقدرش اختي، ما نقدرش parce que حتى واحد ما راه عايش situation تاعي، راني مغبونه مع ولادي، انا غير ربي اللي عالم بيا اختي. انا ولدي كي ينوض يبكي ونوض له في الليالي والسبيطارات ومغبونه و l'école، انت ما كيش حاسه بيا، ما كيش عايشه معايا، ما تعرفيش كي راني مع ولادي، ما تعرفيش الغربة كي دايرة. انت بالك امك حداك، بالك عائلتك حداك، بالك. انا انسانه جد صريحه البنات، انا ما عنديش هذيك نوفق عليك ونجي نقول لك غدوه درت البنات طاح لي. انا لا اختي، انا ما عنديش هذيك اختي، انا direct، انا direct اختي، الله غالب، الله غالب اختي، ربي عالم بالاوضاع وربي عالم بحالي وربي راه شايف فيا. انا راجلي قال لي ما نسامحكش، قلت له ما تسامحش parce que ماشي نتيا اللي غادي هما غادي يحسوا بك الرجاله، الراجل ما يحسش بك اختي، الراجل والله ما يحس بك عمري. ويا merci pour les étoiles، والله j'ai pas vu. يو جاتكم 6000. ويا لويزا merci beaucoup عمري، merci t'es un amour لويزا، والله merci beaucoup على 6000 étoiles، merci beaucoup حبيبتي، merci beaucoup عمري، الله يفرحك حبيبتي، ربي يخليك، الله يعطيك ما كي متمنيه، والله t'es un amour. قالت لك حرام شا عندك. شوفي اختي، على بالنا بلي حرام، نعرفوا كل شيء اختي، صح، نعرفوا كل شيء في الحياه، نعرفوا الحرام نعرفوا من الحلال، فهمتي اختي؟ انا اصلا دايرة stérile اختي، صافي، ماشي زعما تاع وحده قالت لي mais ما راكيش باغية الدراري في اليوتيوب، علاش ما كليتيش la pilule، على ما درتيش الواقي اختي. دروك انا درت احتياطات تاوعي كلشي اختي وما قدرتش، الله غالب ما قدرتش، مانيش قادره، ما je peux pas اختي. Plus de 3 enfants c'est dur à gérer اختي، راه بزاف، راه مسؤولية كبيرة عليا اختي. انت كي حاسبه بلي كي تولدي ماكرون يوكلك اختي، ماشي ماكرون يوكلك اختي، parce que les allocations ما يديروا لك والو en France اختي. Tu touches 171 euros pendant مش عارف شحال، 2 ans واقيل ولا 3 ans، من بعد تهود حبيبتي. C'est pas facile اختي pour gérer une famille de 4 enfants اختي، هادي ما غاديش تكفي اختي. انا انسانه اللي la vérité اختي، انا انسانه جد صريحه اختي، انا قلت لك les cartes sur table، مانيش انسانه منافقه ولا نجي نقول لك ريم، نقول لك زعما par exemple نقول لك لا راني باغية غادي ندير كيما، من بعد نقول لك طاح لي، لا درت effort، درت les efforts اختي وما بغاش يطيح اختي، c'est la vérité اختي، درت des efforts وما بغاش يطيح اختي، لصق يا اختي. انا كنت عيطت la sage-femme وقلت لها voilà voilà voilà، قالت لي ah bon، رحت شافتها مديبلاسيتو، bon كاين واحد الزوالح دارتهم لي وقالت لي نعطيك واحد le comprimé تشربيها اختي. راجلي il était contre، jusqu'à maintenant il est contre، بصح اختي انا نشوف في مصلحتي اختي، انا نشوف مصلحتي اختي، parce que انا نعيا، انا مانيش طايقة اختي. انا بغيتي انت تزعفي، انت شكون باش انا دروك نرضيك انتيا ولا نرضي انسان واحد اخر؟ وانا اصلا في حياتي، parce que انا كي غادي نولد اختي انت، انا غادي ندير معاك live une heure اختي وغادي نروح في حالي اختي، صح، ندير une heure ونروح. انت كي معايا اختي في الليالي، انت كي معايا كي راني نربي، انت كي معايا كي واحد الخطرة قالت لي انت حياتك غير في السبيطارات، نضل دايه بناتي للسبيطارات مساكين مرضى. انت كي معايا اختي، ما كيش معايا اختي، هذه حياتي، c'est ma vie privée اختي، هذه حياتي. انا قلت لك، قلت عادي ما عنديش problème، ربي رزقني، الله غالب، c'est comme ça، مانيش قادرة اختي، سبحانك ربي. كي معايا اختي ما تقدريش تحسي بانسان مختلف، يمكن امك حداك، بوك حداك، اختك حداك، خوك حداك، يعاونوك، سلايفات عايشين في حوش واحد اختي، ماهيش ساهله اختي، ماهيش ساهله كي يكونوا عائلة تعاونك، ماشي كيما تكوني وحدك اختي. انا j'étais contre، انا كنت نقول زوج وما نزيدش، زوج وما نزيدش، ما نزيد زوج وما نزيدش. انا راجلي كان داير la pression باغي الدراري، نكون عنده قنينه كل عام نولد اختي، وصحتي وصحتي اختي. الراجل باي يحسن عليك، الراجل لو كان تمرضي يوقف عليك اختي. الراجل يحوس غير les besoins تاوعه اختي، ويحوس غير في صحتها اختي، ويحوس غير في صوالحها اختي. C'est la vérité اختي، ما تغطيش الشمس بالغربال، غدوه طيح بيك وتمرضي، ولو كان ما ديريلاش الرغبات تاوعه يشوف ailleurs اختي. دروك انا نجيب شريط. عليا تشريط عليا، ومن بعد نهمل داري ونهمل راجلي ونهمل روحي، وهو يولي يشوف برا. اختي، وراهي حياتي انا. حنا ما نزدناش غير نولدو ولدي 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 ولدي. اختي، زدنا ربي عطانا هذاك le savoir de vivre. خصك تعيشي في الحياه، ماشي غير زقي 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 زقي. ينعل بو les allocations اللي انت راهم هامينك على 171 اورو. انا نعطيك 171 اورو في الشهر وخليني tranquille. اختي، انا ما نقدرش اختي، c'est la vérité. اختي، انا بغيتي تزعفي ولا قعدي. انا الساعة كنت نقولها لدلال، قالت لي يا ريم خمي مليح. الحق والله قالت لي خمي مليح. من قلت لها يا دلال، قالت لي راني حاسنه عاونك. ماهيش ساهله اختي، c'est la vérité اختي، c'est la vérité. اختي، انايا نبغي راجلي اختي، مانيش باغية نهمل راجلي، مانيش باغية نهمل داري، مانيش باغية نهمل روحي. راني باغية نعيش على حساب le budget تاعي. انا لو كان نزيد دراري واحد اخرين ما نقدرش، déjà بيناتهم ما نجمش. اختي، انا بناتي يلبسوا la marque. اختي، نبغي نقلشهم غايه، نبغي نشري لهم قش شباب، نبغي نلبس انا غايه، راجلي يلبس bien، فهمتي؟ ناكلو غايه. لا غالب، c'est comme ça، ما تقدريش اختي باش ت organiser. ما يقولوها لك البنات، يقولوا لك البنات اللي هنا يقولوها لك. انا عندي بزاف من les abonnées تاوعي طاحوا في le même cas. d'ailleurs تعرفت على وحده y a pas longtemps في البلاد، le même cas تاعي، وكي قعدت تحكي لها قالت لي ريم c'était le même cas. قالت لي انا قريب نهبل. مش ساهله، انت تبان لك normal. اختي، انت ما شتينيش انا من بعد الولادة كي قعدت نحبي à quatre pattes. اختي، ما شتيش حالتي، ما شتيش حالتي اختي، ما شتيش حالتي mais كنت مريضه وما لاقيش اللي يجيب لي الدواء. ماهيش ساهله اختي، ماهيش ساهله. قالت لك الله يهديك ما تقوليش هكا كي تمديه شاه لعزوجتك. ما تمدي لعزوجتي شنو نمد لها؟ نزق ونمد لها اختي؟ كي منيتك راكي منيتك اختي. زوجتي ربت وكبرت ولدها الكبير في عمره 40 عام اختي، اللي هو قاده راجلي. راكي منيتك اختي. صاي الانسان كي يكبر ما يطيقش. déjà كي تروحي ضيفه، تكون تروحي لداركم ضيفه اختي، ما الحس على والديك يعيو. c'est l'âge اختي، واحد كي يبدا يكبر يبدا يعيا في راسه، يبدا يفشل اختي. يا اختي انا قوايمي طاحوا اختي، انا عييت غير ثلاثة ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يجعل البركة ويخليهم لي اختي. صح، الصراحة تقال اختي، صراحة تقال. انا اليوم رحت وشاده في قلبي parce que اليوم كان عندي espoir تاني. قلت اليوم لو كان نشوف les battements de cœur تاعه ما غاديش يعطيني قلبي ونكتله صراحه. لو كان نشوف les battements de cœur ما نقدرش نكتله اختي. بصح كي شفت باللي ما كانش les battements de cœur، ها elle m'a confirmé، قالت لي oui madame vous êtes enceinte et tout. كي ما شفتش les battements de cœur اختي، j'ai pris ma décision tout de suite. جا زادت قالت لي parce que انا تما صاي ما قدرتش، طرطقت عندها تما et tout. جا زادت قالت لي تقدري même ديري اي عفسه بلا ما تقولي حتى انسان، يعني même راجلك ما يكونش au courant. قلت لها انا ما نقدرش ندير un truc بلا ما يعرف راجلي. يا اختي راهي صحتي اختي، راكي حاسبه انت الولادة سهلة. يمكن شوفي اختي، يمكن انتيا انا نتمنى ربي يعطيك اختي، ولا كيما تمنية ربي يعطيك عرام تاع دراري، راكي باغية 20 ربي يعطيك 20، ولا ربي يعطيك الصحة وعاطيك المال جيبيهم صحتك اختي ربي يعطيك. اختي ماشي تجيبي الغريان وتغبنيه في الدنيا، فهمتي؟ ماشي تجيبيه وتقعدي تطلبي فيه، ماشي تجيبيه وتقعدي تجمعي تقولي مانيش لاقيه اش نوكله، ماشي تجيبيه وتروحي للقنوات يا ناس عاونوني ما لقيتش نلبسه ما لقيتش نوكله. اختي راهم عندي بزاف كيما هذيك اللي جابوها في القناة تاع النهار ولا في تاع شروق، عندها عرام تاع دراري وزيد enceinte. ما تقوليليش باللي ريم لا معليش ربي عطاني نزيد، وهذوك هي تولد وتمد للناس، تولد وتمد للناس. moi je peux pas faire ça اختي، انا ما نقدرش نولد ونمد كبدتي للناس اختي، فهمتي؟ شوفي الحرام نعرفوا كاع الحرام من الحلال اختي، كل واحد يعرف حياته كي دايرة. انا بغيتي قولي اللي بغيتي تقولي، انا ربي عالم بحالتي اختي، ربي عالم بيا وراني عارفه اش راني ندير في حياتي اختي. راجل ما يجملش عليك اختي، هذه ديريها من الاخر. لو كان يكون يعشق فيك اختي، لو كان يجي يقول لك j'ai envie de toi وتقلبي وجهك، يقلب نيفاه و capable يخرج ويشوف ailleurs اختي. انت ما تعرفيش هاد الصوالح اختي، انت كي حاسبه زقي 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 زقي، ايوا فرنسا راهي تمد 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 اختي. شا تمد لك اختي؟ انسان اللي ما عايش وما شايفش اختي، انت تبان لك هذيك بزاف دراهم. يمكن بالك انت كنت تصرفيها تبان لك تقولي لي انا راجلي يخدم 3 ملايين شهرية في البلاد، ريم تقدري تعيشي ب 3 ملايين اختي. ما انا ما تقدنيش 3 ملايين اختي. انا ما تقدنيش، قريب 200 مليون كليتها غير ماكله في البلاد اختي. انا 3 ملايين ما تقدنيش اختي، صراحة نقولها اختي، سبحانك ربي، كلشي راهو غالي، كلشي يجبد، تخرجي بخمسة تدخلي ب 200 300 الف في الجيب اختي، كلشي غالي اختي. ما الصراحة تقال اختي، يمكن انت ما تعجبكش هضرتي، انت ما كيش عايشه ma situation، انت ما كيش عارفه حالتي، ما تعرفينيش انا كي نرفد شي يصرالي، ما تعرفينيش كي نولد شي يصرالي، ما تعرفينيش بعد الولادة شي يصرالي، انت ما كي عارفه حتى عفسه، انت ما تعرفي حتى عفسه. يمكن انت ما عندكش تجربه اختي، يمكن parce que التجربة هي اللي تهضر. كي تكون عندك مسؤولية، يكونوا عندك وليدات، تقعدي تخمي فيهم، غدوه قشي صغار خاصك تشري قش واحد اخر، الاولاد راهم يكبروا دروك الاولاد كي يكبروا راه ي demander لك 7 سنين 8 سنين يحوس لك غير la marque. انا بنتي كانت مازال ما دارت 6 سنين تحوس تشري Switch، يعني انا بروحي عقلي حبس. يعني génération تاع دروك ماهيش كيما تاعنا تاع بكري. حنا بكري انا نعقل على روحي ملي كنت صغيره، كنت ندوب هذيك شيكولا مينا حدا Résistance هذاك، فهمتي؟ يعني génération تاع دروك راهي demander beaucoup d'argent، راهي هي demander beaucoup d'argent، يغيروا من صحاباتهم ويغيروا من صحابهم، يبغوا يلبسوا كيفهم، يبغوا يديروا كيفهم. اختي انا ما انا نبغي نعيش ولادي غاية اختي، ما نجيبهمش ونخليهم ساكن مغبونين، غدوه يروحوا يقراو في الجامعة اختي، انت غادي تخلصي على ولادي. انا حنايا مسكين ما طاقش يكمل قرايته في الجامعة اختي، الصح يقال اختي، انا حماية مسكين ما طاقش، قال لي يا ريم غير اللي بخير عليه، غير اللي عنده واللي عنده، قال لي هما خارجين يتعشوا وانا في جيبي 5 اورو. ما تغيدكش عمرك اختي، انت زقي زقي زقي، عيشي ب les allocations تاع ولادك، وغدوه كي يكبروا خاصهم جامعه، ما تاكلاش على شقاك اختي، خاصك تتكلي على شقاك، تتكلي على شقاك اختي. نتمنى ربي يعطي كل انسان اختي، انا ماشي ربي زعما كما نقولوا ما عطانيش كاع ولا عطاني وما بغيتش، انا الحمد لله ربي رزقني والحمد لله ربي يحفظهم لي ثلاثه، الله يجعل البركة اختي، الله يجعل البركه. انا حطيت السلاح اختي، انا حطيت السلاح، انا مانيش باغية نزيد، انا كون عيني نزيد الدراري ما نقولهاش ديري les stérilets تاع 5 سنين، درت تاع 5 ans البنات، قلت لها ديري لي تاع 10. كاينه وحده قالت لي كاين تاع 10، كي قلت لها قالت لي ما راش existe، ça y est هذاك تاع 10 ما راش existe، قالت لي حبسوه تاع 10، ما راه كاين غير تاع 5. قلت لها الا كاين البيطون ديريه لي. تعرفوا واش ضحكت كي رحت عندها la sage-femme؟ ماتت بالضحك، ولات تتفك parce que خرجت ال dossier تاعي، يعقلوا علينا حنا ماشي بزاف هنايا. قعدت غير تضحك، قالت لي ريم c'est قالت لي c'est incroyable mais vrai، قالت لي انتيا زعما كنتي تقولي مانيش باغية et tout، قالت لي غادي ت garder يه comme le troisième، parce que le troisième تاني ما كنتش باغية وربي جابها. après ما كنتش دايرة stérilet، صح ما كنتش دايرة stérilet، نسيت حبه تاع la pilule، هاني رفدت الكرش، فهمتي اختي؟ يعني ماشي زعما هذيك c'était ma faute، بصح دروك انا راني دايرة stérilet اختي باش ما نزيدش. اختي راهي مسؤوليه، راهي مسؤولية، ما تحسيش بالك دروك بالك تقولي لي ريمي ودي ما راكيش حاسه راني عايشه، راني باغية الدراري. ان شاء الله ربي يعطيك اختي، بصح ماشي سهلة اختي، ماشي سهلة اختي، والله ما هي سهلة يا اختي. نحبي كي الكلب، شي كلب كي يمشي على اربعة كيما هكا من نولد انا اختي، غير ربي اللي عالم بيا، الصامي جاتني بعد الولادة اختي، ماشي سهله. يقولها غير لسان اختي، انت كي حاسه بيا ولا كي عارفه حالتي اختي، ما كانش اللي يحس بك من غير ميمتك اختي، انا ميمتي بعيدة عليا. يا ربي سبحانه اللي عالم حالة الإنسان كي دايرة، واحد قانط. الحمد لله الحمد لله على كلش، الحمد لله. mais خممت غاية، لا انا جعل ربي يسمح لي اختي، انا ربي اللي غادي يحاسبني، انا غادي انت تحاسبيني اختي ولا غادي نخاف منك ولا خوف من ربي سبحانه اختي، ما خافت من واحد انا، حتى واحد ما خلقني، اللي خلقني هو اللي يحاسبني اختي. نجيب غدوه ارواح ومن بعد نعذبهم معايا مساكين، علاه اختي؟ انا يغيدوني بناتي، انا هاكا بثلاثة ونتشومر اختي، بثلاثة ربي يحفظهم لي ونتشومر، تخيلي ربعه وين بين نروح بيها اختي؟ وين بين نروح بيها؟ ça y est déjà ربعه خاصك تكبري l'auto، كي تكبري l'auto باش تهودي للبلاد خاصك تشري لهم ربعه تاع les billets. الله يبارك البي تاعنا رخيص بزاف، على هذيك تقدري تهودي تشوفي والديك كل عام. انا نعرف وحده elle a 4 enfants ربي يحفظهم لها ان شاء الله، راجلها ي touche très très bien، ي touche حتى قريب 4000 euros par mois، ما تهودش chaque an تشوف والديها، ما تهودش كل عام تشوف والديها. يعني c'est dur اختي، الدنيا راها انت ما تشوفيش هذوك les immigrés اللي هوت لك 1000 اورو يصرفها لك 20 مليون، يعيش لك على حساب 20 مليون اختي، الدنيا راهي غالية، ما تشوفيش على حسابك اختي، شوفي من بعد، شوفي plus tard، شوفي صحتك. حنا ماناش قطوط. رفدي رفدي رفدي، ماشي قولي انت رفدي وولدي رفدي وولدي رفدي وولدي. الراجل كي يبغيك اختي هو اللي يخمم عليك، هو اللي يخاف على صحتك، parce que المراة مادام تكبر، مادام تولد، مادام تزيد تكبر en plus، فهمتي؟ مادام تزيد تكبر en plus. اختي انا ولدي مسكين صغير، شكون بيها اختي؟ انا كي كرشي تكبر، كي نروح غدوه انا نولد يترباو في رحبه، تقولي لي ريمي يترباو كي توام. انت ما كيش معايا اختي، تقولها غير لسان. راكي عايشه انت معايا؟ ما كيش عايشه معايا اختي، قولها غير لسان. على يقول لك الله يسمح لنا من الوالدين اختي، راهي التربية اصعب. المراة ماشي اللي تولد اختي، المراة اللي تربي راهي اصعب مرحلة هي التربية اختي. كي تربي وليداتك راهي صعيبة اختي، عشان راهي صعيبة، يقولها غير لسان، ساهله كي تقولي هذا دروك يمكن انت كي صغيرة تتفرجي فيا، يمكن انت ما عندكش دراري، فهمتي؟ ان شاء الله ربي يرزقك، الا ماشي متزوجة ان شاء الله تتزوجي وديري وليدات، ان شاء الله ربي يعطيك راجل كيما كي باغية. بصح نهار اللي تولديهم وتعيشي هذيك المعاناة تاع التربية اختي، انت الا كنتي تقولي لامك ولا لبوك تقولي لها اوف، ولا كنتي ما تسربيش لبوك ولا لامك الماء، مش ساهله البنات، قولها غير لسان. حسبتها سهلة، زق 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 وقنينتي يا زقي. ايوا من بعد تقولي لي ربي دوك يحاسبك، ربي دوك يحاسبنا كاع، ربي اختي كاع ربي يحاسبنا، يحاسبك ربي على الاهمال تاعك اللي هملتي روحك، يحاسبك ربي على كلش اختي. ما هي سهلة، c'est vrai راهي كبده، راهي كبده اختي، ماشي سهلة اختي. بصح صحتي شكون اللي يرفدني انا؟ شكون اللي يرفدني انا كي طيح بيا؟ راني عاقل عليها كيما دروك بعد ما ولدت، دوايا هنا كان محطوط في بورصة هنا، وانا الهيبة مقيوسه ما قادراش نطلع، نحبي كي الكلب باش نجيب شكاره تاع الدواء تاعي. راجلي خدام، حتى واحد ما يحس بيك اختي، حتى واحد ما يحس بيك. انا مانيش باغية سبحانك ربي، كل واحد حر في حياته اختي. انت ما كيش عايشه حياتي، راهي غربه اختي، راهي غربه. على بالنا بلي الدراري ملاح ويكبروا، وصحتي انا صحتي اختي، انا ملي فات سناني كاع راحوا اختي، راني نعيا. المراة راهي تكبر اختي، المراة كي تولد، كي نقول لك في عمري 30 عام وكبرت، وحده تجي تقول لي ريم 30 عام مازال ما تزوجوش. اللي في عمرها 30 عام ماشي متزوجة اختي، ماهيش نفسها اللي متزوجة، ماشي كيف كيف اختي. المراة كي تكون متزوجة وتولد تكبر اختي، تكبر. حنا كبرنا، الله يكبرنا على فراش الطاعة، الله يهدينا ان شاء الله نتوبوا لربي سبحانه اختي. ما نطيقش، راهي مسؤولية اختي، ماهيش ساهله. انا مانيش ما خمي في روحك شوية اختي، خمي. الراجل ما يخمم فيك كيما انت تخمي في روحك اختي. ها انت غادي يحس بيك براني كيما يحسوا بيك والديك اختي. ها ماهيش ساهله اختي، قولها غير لسان، لسان برك يقولها اختي. تخلصي التربية راهي صعيبة، الله غالب، c'est comme ça. هذه هي التربية اختي، هذه هي التربية صعيبة اختي. الا ما لقيتيش اللي انا بغيت نهبل اختي، قريب نطيح. هادوك حالو اختي، هادوك حالو. جيتي تقولي لي دوك ربي يحاسبك، دوك ربي يدخلك للنار، انت راكي معايا واقيل، انت غادي تدخلي معايا، انت كي قاطبه عند الباب، العساس تاع الباب انت ويبلعوا بيك الجنة واقيل، انت اللي غادي يبلعوا بيك الجنة واقيل. يا اختي ما كيش معايا، ما كيش حاسه بيا انا، انت غادي تحسي بيا انايا، تحسي بيا تلقاي المختارين مساكن يضلوا في الزناقي هايمين. حنا من السبيطار نروحوا les magasins نقضوا، من السبيطار اختي، من السبيطار انت تروحي تنفسي، يديروا لك المسواك، تروحي لدارك يدير لك امك دير لك المسواك، ها ترضعي وتمسحي بال lingettes اختي، ها يجوا عندكم الضياف، يجوا منا وانت كي مجمعة ما ديري حتى. ماهيش ساهله اختي، قولها غير لسان، راهي صعيبة على مختاربه باش ترفد الكرش اختي وباش تولد، تقعدي تخمي في كلش اختي. انا ما بغيتش، انت غادي تحاسبي معايا يوم القيامة اختي، ها انت غادي تتحاسبي معايا اختي. سبحانك ربي، انا خطره نحير في العباد، نحير في عقلهم، نحير اختي، قلبي العقل خطرات يدير pause اختي. انا خلعت نهار اللي شفت الولاد، انا ولادتي الاولى تشوكيت، من السبيطار رايحة نقضي. وين شفتي هاتي هادي؟ من السبيطار رايحة نشري. انت كي تروحي تولدي تروحي عند امك، تروحي تقعدي عند العائلة تاعك، يرفدوك الناس. انا حتى حد ما يرفدني اختي، انا حتى حد ما يرفدني اختي، نولد وحدي ونكبر وحدي ونعيا وحدي ونمرض وحدي، واحد ما يطبطبش عليا اختي، واحد ما يطبطبش عليا اختي. تكوني والده، انا قبل لا نولد نوجد كاطويا وحدي ونوجد بركوكس تاعي وحدي. علاه تجيبهم ونغبنهم؟ ويقولي لي ها روحي سقسي الناس اللي والده هنا كي عايشه اختي. انت ما تشوفيش هذاك الانسان ياكل غاية ولا يشرب غايه، هذيك كاع الناس راهي تاكل اختي. قط ربي خلق انسان فوق الارض ولا خلق حيوان فوق الارض الا ما ربي جعلها رزقته اختي. راهم يقولوا لك المغتربين هنا حالتهم كي دايرة اختي. ها نعطيك حالتي وما نعطيكش صبري اختي، راهي غربه يقولها غير لسان. تولدي تروحي تشري توقفي بلا عزري نموك في الدار وطيبي بالسيف عليك وتنقي بالسيف عليك، وما كاش اللي يحسن عاونك اختي، ما كاش امك تدخل عليك للدار وتعاونك، ما كاش امك ترفد عليك ولدك وتخليك ترقدي، ما كاش اختك تطب عليك تسقسي عليك اختي، راكي وحدك. هذه هي الغربة اختي، هذه هي الغربة، فهمتي؟ هذه يقولوا لها غربه اختي. هي انت تجي تقولي لي دوك تتحاسبي ودوك تدخلي ودوك ديري مش عارفه، انت غادي تدخلي للجنة اختي، نتوما تدخلوا كاع للجنة، انا ندخل لجهنم. خلوني ندخل جهنم تاعي وحدي اختي. انا نغبنت ثلاثة ما نزيدش، نغبنت اختي. يقولها غير لسان، انا نقول يقولها غير لسان. نحبي كي الكلب، كلب يمشي نروح نجيب دوايه ونتوجع ونبكي وبنتي تبكي ما عارفاش كاع كي ندير. خلعت نخلعت، وليت نقول هادي تا راجلي خدام، وليت نقول هادي تربيه ولا شنو. من نعيط وليت نعيط لاختي نبكي، قلت لها مانيش طايقة نجيب دوايه اختي، ترى تجيب الجزائر تجيب لي دوايه اختي. حد ما يحس بيك اختي، شكون اللي راه حاس بيك؟ قولي لي شكون اللي يحس بيك انا في الغربة؟ حد ما يحس بيك. ما تقوليليش راكم تولدوا على جال les allocations، كل وحده تدخل تقولي تولدي على les allocations. يا اختي انا نعطيك يعطوك 171، نعطيك 300 اورو نفيريها لك par mois، نفيري لك 300 اورو ما خصنيش. كون جاي ينقلع اختي نقلعه ونعطيه لك الى ربي ما عاطيكش اختي. يا اختي مانيش باغية، سبحانك ربي مانيش قادرة اختي. بغيتيني نهبل اختي ما يقطع روحي، بغيتيني نتمشى ونقطع قشي، بغيتيني نجيبهم ونهملهم اختي. شكون يرفدهم؟ شكون يطيب لهم؟ شكون يوكلهم؟ شكون ينقيهم اختي؟ تخيلي كاش ما تصرالي، كاش عفسه، كاش ما تصرالي، شكون بيهم هذوك الدراري اختي؟ شكون؟ طب ما انا الولادة ولاتي الاولى داخله نولد ما نخمم حتى في حاجة. اصعب احساس عشته في حياتي نهار اللي ولدت ولادتي الزوجة، رايحة نولد ونخمم بنتي وين نخليها من مورايا. خالك خمم في بنتي شكون يرفدها لي من مورايا اختي. انت كي تروحي تولدي عندك امك من موراك، تعطي ولادك لامك وتشدهم لك وتدخلي تروحي تولدي، وانت في السبيطار يتفكروك، يجيبوا لك الصوالح، يجيبوا لك الماكلة، يجيبوا لك حتى واحد بينا اختي. شهاد المعيشة اللي كحاسدتني عليها اختي ما فهمتش. استغفر الله يا ربي. انا ما نقول لك والو اختي، mais الناس بزاف راهم عايشين هاد العيشة، ناس بزاف انا مغتربين، اغلبيتهم جايين كيما كيفي من البلاد، كيما تقولونا les blédards تعايرونا، ها جايين من البلاد اختي، ما عندهم حد اختي، والديهم في البلاد، عائلتهم في البلاد، مواتهم في البلاد، خاوتهم في البلاد، اللي يوقفوا معاهم في البلاد. ها على ديك نقول لك فرنسا تبيض الوجه بصح تكحل القلب اختي. كي تشوفي ناس ما واقفتش معاك وناس ما عاوناتكش ومغبونه ويزيدوا يعفسوا عليك ومغبونه ويزيدوا يضروك وما كاينش اللي يطبطب عليك ويحل عليك الباب اختي. انا نتوحم، بغيت فتاة كاشير ما لقيتش اللي يجيب لي اختي. انت تحس بها normal، انت بالك تجيك normal اختي، يمكن تجيك normal، بالك انت ما تتوحميش ما تتشهيش صوالح. انا بنت الناس طبطبت عليا، والله ما كان في خاطري طعام، طبطبت عليا، حليت عليها الباب، دخلت عليا بطبسي طعام عندك وقعدت نبكي. طعام يبكوا عليه البنات، ما يبكوش الناس على الطعام اختي. بصح بكيت على الغربة، بكيت على اللي ما عندي حد في الغربة اختي. انت ما تحسيش بيا، على بالي ما غاديش تحسي بيا اللي راهي تهضر bien sûr، بصح نحسوا بيا الناس اللي عاشت كيما كيفي اختي. بزاف ناس عايشين كيما كيفي اختي. تمرض ما تحسيش بالمرض بالسيف عليك تنوضي اختي، تموتي تموتي نوضي لولادك، ما تحسيش اختي. ما كاش مرض، ما كاش مرا سموها مريضه في الخارج اختي. تولدي وتخلي رايحة تولدي وتخلي ولادك من موراك. الناس كاع في الوسع عيطيلنا ريم، كي تروحي تولدي عيطيلنا، رايحة نولد صامي الوجع يطرطق، ما تعقلي حد في هذاك الوجع اختي. امك اللي ولداتك تنسايها اختي، امك اللي جابتك للحياة تنسايها في هذاك الوجع. كاع امه سيدي محمد عيط لها في التليفون باش يحكموا عليا بنتي، واحد ما رفدش عليا اختي، واحد ما رفدش عليا اختي. ديريها غاية في راسك. راح للسبيطار ونقول يا ربي ما عندي حد، بغيت غير راجلي معايا، نخمم في بنتي وين نخليها. اختي هي انت تقولي لي روحي ولدي، روحي زيدي، روحي ربي عطاك هذا خير. على بالي بلي هذا خير اختي، راني عارفه باش حتى توريها لي ربي قالها، قال المال والبنون زينة حياة الدنيا اختي، ربي قالها اختي. شكون اللي بيك؟ كرهت اختي انا كون راني ميمتي راهي حدايا يا ودي، كل عام نولد نولد وخليها هي تعاوني تربي معايا. يا وتهملي روحك، تنسي روحك اختي. هبلت انا، هبلت هبلت طاشا ولا هبلت اختي، وليت نتمشى ونهضر وحدي، نتمشى ونهضر وحدي، صاي ما قدرتش. واللي غير اللي يدخل عليا نبكي، غير اللي نتلاقاه نبكي، غير اللي نشوفه نبكي. اختي شا ولا هذا اختي؟ علاش؟ علاه بيا اختي، علاه بيا اختي؟ صح ما كانش اللي يحس بيك، شكون باغي يحس بيك؟ تحسوا بيا نتوما؟ ما غاديش تحسوا بيا، ما كنتش عايشين situation تاعي باش تحسوا بيا. يا ودي شفت صوالح في حياتي عمري لا توقعت نشوفهم في الغربة، عمري لا توقعت نشوفهم في الناس ماشي في الغربة، عمري لا توقعت نشوف صوالح يشهوك يعيطولك في التليفون الو كراكي يا الكلبة ريم، راكي غاية شرا في خاطرك ريم؟ ما راه في خاطري والو، ما تروحش بين عينيا هاد الكلمة، تبعوا la suite. شرا في خاطرك ريم؟ ما راه في خاطري والو والله ريم راكي وحدك حوجي، قولي شرا في خاطرك يحاسبك ربي. ما راه في خاطري والو والله، ما راه في خاطري والو. قولي شرا ما تحشميش ريم، راني نحلف لك ونقول لك قولي لي شرا في خاطرك ونجيب لك. tellement insistات عليا وانا اصلا ما كانش في خاطري صراحة، ما كانش في خاطري، باغية غير ربي يعطيني صحتي ونوض نوقف على كراعي برك، هذا ماني باغية، ونقي داري اللي تدودت، هذا ما بغيت اختي. بغيت الجلبان بصح ما بغيت فيه لا لحم لا والو، بغيت الجلبان وحده بالبصله، وبغيت فيه شوية تاع قرناع وجويه حار. اليوم يجيك اختي صفاو les portables normal اختي، يوحموك وما يجيبولكش normal اختي، ممكن ديرها لك اختك، ديرها لك، ديرها لك اختي، تيديروها لك البراويه، انت تجيك normal اختي. انا قصدتني واحدة مسكينه من المتتبعات تاوعي، دوك نكتب لها على الانستغرام مازال ما كتبتلهاش، ما كنتش شاريه ال bagage، قالت لي ريم ما بغيت والو، بغيت غير طعام، قالت لي بغيت طعام لكحل. تامنوني والله العظيم لا شريته لها ونسيته ما جبتهش، بصح ها هو عندي، ها هو لقيته عندي، راح نعطيه لها تاع البلاد، ها هو هاك، ها هو راح نرسلها لها قابصه، راح نرسلها لها. قالت لي بغيت الطعام وبغيت النبق، جبت لها شكارات parce que je sais ce que c'est اختي. فت عليها انا كي تقول لي وحده حاجة فت عليها، وحده قالت لي بغيت الكاشير جبتها لها وهنا وما داتهاش اختي، عزوجتها ما خلاتهاش تخرج. يعني باش تشوفي الوقت اللي وصلنا له ما كاش اللي يحن فيك اختي. الناس كاع تبغيك مريضه، الناس كاع تبغيك مهبوله، الناس كاع تبغيك ماش normal، يذكروا فيك normal في الغربة، normal يعفسوا عليك. على ديك نقول لك الغربة تبيض الوجه وتكحل القلب اختي، تبيض الوجه وتكحل القلب. والله يرحم الفم اللي خرج هاد الكلمة، والله ما غلط اختي. بصح هاد صوالح كاع يفوتوا، ثلاثة تاع les grossesses وفاتوا حبيبتي، ولات وبنتي الكبيرة بسلامتها 6 سنين، اللي عليها اللي خرج فيها الجلبان راه في عمرها 2 عام ونص، وولدي في عمره 5 شهور، ربي يحفظهم لي اختي، غير هما اللي لقاو في كتافي. ومن بعد انا كي نزيد نرفد ونولد، ومن بعد ما الولاد شكون يرفدني اختي؟ شكون؟ راجل بيكون معاك اختي؟ ها؟ انا كاع نهار وانا عيانه، انا نقولها انا ما عنديش حاجة نحشم عليها اختي، انا ما عنديش حاجة نحشم عليها. كاع النهار وانت واقفة راني نضل معاكم في ال live، نروح نقضي، نروح نشري، ندخل نقي منا، ما يجي يوصل لليل ندوش مدقد كاع، نكون نجبر ما يهضر معايا ما نهضر معاه. لو كان يهضر معايا ونقول لها راني عيانه يقلبني فيه ويشنف اختي. غادي يحسن عاونك؟ ها؟ شكون اللي يحسن عاونك اختي؟ ما كاينش اللي يحسن عاونك، ما كاش اللي يحسن عاونك اختي. هذه غربه. خمم. خمي في روحك، ما تقارعيش الناس يخموا عليك. شوفي الراي اللي يخرجك انتي، ما تقارعيش الناس. بزاف ناس بانيه حياتها على الناس، ما نبنيش حياتي على الناس اختي. ما قارعش انا فلان وفلتان يرضى عليا، parce que هذاك فلان وفلتان تقاعيه يرضى عليك في وقت شده والله ما تلقايه اختي. ها انت كي تروحي تجيبيهم ست فيهم دا على دا، دا على دا، دا على دا اختي. ها ايوا من بعد جيبي الدراري، روحي انتي دبري باش توكليهم، دبري كي تكبريهم، دبري كي تهودي للبلاد، دبري كي تمرضي شكون يرفدهم. انتي راجلك خدام، ايوا ولادك يمرضوا، رفدي كاع هذوك تشري تديهم معاك للسبيطار، ما كاش وين تخليهم من موراك، ما عندكش شكون اللي يرفدك اختي. خمي في روحك اختي، فهمتي؟ خمي في روحك. قالت لك المشكل فيك اختي. العزبة خرجي من ال live يرحم والديك، هذا live تاع نساء برك، هذا ال live تاع نساء. تشوفي فيا نبكي العزبة دوك نبدا نصفق لك دروك normal. هذا live تاع نساء برك، ما فهمتش انا العزبة راه مدخلهم اختي، ما فهمتش العزبة. تدخلوا خطرات اللايفات تاع النساء انا عقلي ويحبس خطرات، ما نعرفش رايح ولا جاي هاد العزبة. هاي اختي صحتي، علاش نردك في الغرفة باش نعاونك؟ علاش اختي؟ انا حاجة تعلمتها في الغربة ندير شي يخرج لي راسي. انا ما يجي عندي فلان يوري لي، ما يجي عندي فلتان يوري لي، انا نجمع ونشوف انا شي يخرجني. يعني تخرجك هذيك العفسة، لو كان ديري هذيك الحاجة مليحة، est-ce que هذيك العفسة تخرجك على حسب le budget اللي عندك، est-ce que هذيك العفسة غادي صحتك تقدر لها. نخمم في صحتي اختي، نخمم في روحي، انا خمم في روحي اختي. انتي ما شتينيش انا كرشي عند فمي ونرفد الكراطين فيهم اكثر من 100 كيلو اختي في الخدمة. هذه هي الغربة اختي، ما تلقايش الدراهم محطوطين قدامك وانتي تاكلي في الدراهم راكده متكسله ويدخلوك الدراهم اختي. ما كاش دراهم راكده ومتكسله اختي يدخلوك، يكذب عليك اختي، تتعبي عليهم. هاد الغالب c'est comme ça اختي، parce que غدوه كي يكمل العام تبغي تهودي للبلاد، تبغي تفرحي بوك، تفرحي امك، تفرحي عائلتك، ها تخلي لهم une somme d'argent، ها تفرحيهم اختي، parce que تغيدك عمرك الا نتيا 12 شهر في الغربة، 12 شهر ضرباته عام كيما راه في الغربة، كي تهودي للبلاد هذاك 11 شهر تضربي وهذاك الشهر تضربي في البلاد اختي، ما عندكش باش تبوجي، تغيدك عمرك، ما تحسيش روحك باللي راكي مختاربه اختي، قعدي في البلاد والصاي. فهمتي؟ شوف صحتي اختي، انا نشوف صحتي، انا ما نشوف حتى الانسان واحد اخر، parce que انتي ما راكي معايا، ما راكي تربي معايا، ما راكي انتي في صحتي لداخل، ما راكي معايا في الدار. تعرفيني كي راني عايشه، انا ندير لك 3 سوايع 4 سوايع نهار في 12 ساعة، ندير لك 3 سوايع تاع live. انتي شتي من موراها شرا صاري لي انايا، ما غاديش تشوفي شرا صاري لي اختي من موراها، ما غاديش تعرفي شا كاين، شا عشت انا وشا فوت انا، ما كانش اختي. شوفي انتي شي يخرجك، يا اما ناس مغبونات في ديارها، ها وعندهم الحل باش تقدر تكون عايشه احسن عيشه من العيشة اللي راهي عايشتها. صح هي لا تخمم في فلان وفلتان، تخمم باللي لو كان دير هذيك la décision ولو كان دير هذيك العفسة، ها هذيك العفسة غادي ديرها، غادي فلان يهضر فيها وفلانه تهضر فيها. خممش في الناس، هذيك فلانه وفلتانه يمكن راهم عايشين عيشه هانيه، يمكن ربي عطاهم رجال خير راجلي، يمكن ربي عطاهم سعد خير سعدي، يمكن ربي عطاهم l'entourage خير l'entourage تاعي، يمكن لاقيه امها ومهنيتها وبوها مهنيها. فهمتي اختي؟ ما عندناش نفس la situation، كل واحد كيفاش عايش حياته اختي. ما تقدريش تشوفي انتي حياتك عايشه مش عارف في الرفاهية، حليتي عينيك لقيتي الريش عايشه فيه اختي، وتجي تروحي تجي عندي انا تحكمي عليا بحياتك انتي اللي عايشتها. ما تقدري تحكمي على حتى انسان اختي، حتى انسان ما تقدري تحكمي عليه. الا ربي عطاني الصحة ماذا بيا اختي، الا ربي عطاني نرفد الكرش وما ننظرش من بعد ماذا بيا اختي، الا عطاني ربي نولد وما ننظرش ماذا بيا، ما كرهتش اختي. انا هكا راني نحس روحي في عمري 50 عام، انا في عمري 29 عام راني حاسه في عمري 50 عام من الولادة. الولادة تكبر، يكذب عليك، تلقايها مسكينه غير باطاي في الحياة غير على جال ولادها، تدخل ميته بالعيا، الله غالب بالسيف عليها تنوض تبكر على ولادها وتخدم على ولادها وتوقف على ولادها، parce que الا ما وقفتش هي على ولادها ما غاديش تلقاك انت توقفي لها على ولادها. انا نقعد في الدار اختي ونرفد الكرش، ديري les virements تاع 4000 euros par mois اختي، ما كرهتش اختي، نعيش انا ونعيش وليداتي، ما كرهتش اختي، نكذب على روحي اختي بالسيف عليك تنوضي. بالسيف عليك تباطاي على ولادك. وهذه هي الغربه. كيما كي تشوفي فيا انا غادي تشوفي كاع الا عندك عائلتك في الغربة نفس la situation، كيف كيف اختي. كاين اللي ما لقاش خدمة تقول لك نقعد نجيبهم نجيبهم نجيبهم، كي كبروا مساكين نتعذبوا، تعذبوا اختي، parce que 130 اورو ما دير لك والو. الغوريان كي يكبر ما دير لك والو اختي، 130 اورو ما دير لك والو. كيقول لك والو والو، الغوريان راه يكبر ما عادش يوصل يلبس لك تريكو تاع 2 اورو. الا ما درتيش الدراهم هما صغيرين تلبسيهم غير n'importe quoi، هما دوك صغيرين وما يتقلشوا. عمرك لا ديري دراهم في حياتك اختي، وهذه حياتي انا ماشي حياتك انت اختي. يمكن انا بغيت ندير هذه، انت تبان لك حاجة ماشي مليحة اختي، بصح كاين اللي راه داير كثر مني، كاين اللي راه داير المعاصي. وين نبان انا؟ وين نبان انا؟ شوف صحتي. ربي تاني راه يقول لك ولا تؤدوا بانفسكم الى التهلكة اختي، ربي تاني قالها هذه. ها شوف بلوكيك نتاع العزبة داخل في وسطنا. صحة صحتي والحياة حياتي. الراجل ما يجملش عليك، يكون هانيه. الراجل يجري غير مور les besoins تاعه، بغيتي ما بغيتيش، c'est comme ça، c'est sa nature. الراجل داير كيف كلب، c'est la réalité اختي. هذه هي الدنيا اختي، ما تقدريش تغطي الشمس بالغربال. ما تقوليليش عندي غريندايزر في الدار، عندك كلب كيما كاع الكلاب اختي، كاع كيف كيف. الرجال كاع كيف كيف، كل واحد يبغي les besoins تاوعه. ما ديريلاش les besoins تاوعه تولي ما تسواش، وتولي ما مقنعاتهش، وتولي في زواج نروح نجيب الزوجة، نروح ندبر برا واحدة اخرى، نروح c'est comme ça. الرجال كاع كيف كيف اختي، ولا كاع ما قالها لكش يديرها بعيد بالتخبيه، وتتقولي عندي le prince de la ville راه يخمم فيا غير انا، يخمم فيك الزبل اختي، ديها من عندك. كاش الرجال كاع كيف كيف، parce que كون يجي راجل fidèle هاي يجي الكلب fidèle. شتي كلب fidèle نتيا، كل واحد يخمم في مصلحته اختي. انتيا تبداي تكبري بالولاده وما حايرش فيك اختي، كبري ولا قعدي، كبري ولا قعدي، هو يخمم غير في مصلحته، كبري ولا تطرحي. ايوي ومن بعد كي تطفر قالك اللي طلبك صغيرة جمل عليك اختي، كي تطفر فيك انتيا. معانا راني نهضر في راني نحس بيك غير اللي عايش كيفك وعايش نفس اللي عايش نفس la situation يحس بيك اختي. واللي ما عايش كيفك ما يحس بيك اختي. كنسقسيك ما عطاش تشربي الماء. صحيتي اختي اللي قلتي لي عليه او nature، قالت لك الله يهديك الرجال ماشي كيف كيف. مرحبا بك العزبة. كثروا العزبات البنات، كثروا العزبات والله غير كثروا العزبات. ولينا نفرقو بين الرجال وبين العزبات. والله شوية غير حنان عزبات، والله يا حنان كثروا عزبات. كنتي تهضري مع النساء تخرج لك عزبه. فهمتي؟ المشكل تهضري في موضوع تاع نساء يدخلوا يلقموا العزبات، شغل تهضري مع النساء يدخلوا العزبات. Les oignons frits راهم في شهر ونص نقيسهم. شريت واحدة ايه ما عجبوني يا خواتمك دوك ال simple، خواتمك دوك ال simple هكاك مشيتيهم. هادي normalement يجيو كاع في رحبه، ربعه خما ربعه في رحبه، وفيهم واحد ال motif هذاك تاع herbe de vie، وهذاك herbe de vie طرطق لي هيا سيباريتهم كل واحد درته وحده. كل واحد الدنيا يشوفها ب la situation كيفاش عايشه، كل واحد كاين الدنيا تجيه ساهله parce que عايش غاية، فهمتي؟ كاين اللي الدنيا عياته، كاين اللي مسكين مخلوق للشقه، كاين اللي مسكين مغبون في حياته، كاين اللي ينوض ويباطاي اللقمة ما لاقيهاش وما يبانوش bien sûr، ماشي اللي عنده portable اخر صيحة وانترنت ويقول لي انا ما عايش غاية، لا هنا capable يبيع portable وياكل غاية، فهمتي؟ كاين اللي مسكين مخلوق للشقه مسكين. قلت لك مديه لماما، شا اختي ماما مسكينه كبيرة، شا تمدي لها اختي؟ شا تمدي لميمتك اختي؟ ماما كبيرة اختي، ماما مسكينه ما طايقاش même pas تتمشى، تقولي لي مدي لها تربي اختي، التربية لازمها la force، انا الصغيرة ما قادراش نربي اختي. تخيلي انتيا ام ولدت وكبرت، هاي واحد كي كبر صاي ما يطيقش يربي اختي، هاي يعيا اختي يعيا يا حبيبتي. قالت لك montre-nous la marque، اجي تشوفي غير نكمل عزيزتي نطلع نوري لك اختي promis. قالت لك زوجتك ما تعاونكش وحده، قالت لها راهم جابوها بونيشه وتخدم عليها على بها كرهت الله. حبيبتي انا ما جابونيش بونيشه، انا ما نخدمش عزوجتي اختي، انا ماشي نخدمها بالسيف عليا، نخدمها برضايتي عزيزتي، فهمتي؟ نخدمها كيما رباوني والديا، نرحم الانسان اللي كبير عليا وندايرتها كيما ماما، والله دايرتها كيما ماما، قبل لا نشري لماما هذيك الحاجة نشري لها ليها، فهمتي؟ بصح باه يجيبوني بونيشه لا اختي، انا غير كونك هاني، انا نقولها لها في وجهها، انا نقولها لها في وجهها. انا هاد الخطرة كنت دايرة live ويقولوا لك البنات اللي يتبعوني قدم، يمكن انت جديدة، قلت لها غدوه باقي لها ولدها تزوجه، قلت لها غدوه تجيبي كنه، انا ما نقيش الكنه، قلت لها باش يكون على بالها وهي تسمع وانا دايرة live اختي، انا نقولها في الوجه اختي، تنوض دير يدها بيدي ونوض نتعاونوا فيها في الخير، تلعبها عروسه وتجمع وما تنوضش تقضي اختي، نقعد في داري كي تروحي نجي نقضي لعزوجتي وما ليهيش. ها صح الا قضيت لها اختي انا تاني غدوه ربي يعطيني كنه تاني، نبغي الكنه تعاوني، ونبغي الكنه كي تجي عندي تكبر بيا وتفكرني، لا بغا ما تجيش عندي كل يوم وما تنقيليش كل يوم، بصح كي تجي تعاوني غير هذيك شحال تكبر فيا. هو راجلها ولدها مليح اختي وجابت لك ولد وجبتي معاها الدراري وهي ما تعاونيهاش اختي، لا عيب اختي عيب. امك لو كانت تكون عيانه ما تبغيش تبغي عليها اختي، ما تبغيش عليها. انا الساعة عندها في الدار نحاول فيها، قلت لها خليني نوض نعاونك، هي تحلف وانا نحلف، ما بغاتش اختي، فهمتي؟ بصح كاين هذوك اللي يبغوا كناين بونيشات، كاين اللي يبغوا كناين هكا يجرجروهم مساكين مغبونات في حياتهم. لا اختي انا هذه ما عنديش، انا في دارنا وما تبونش، انا ولدتني ماما ماشي باش نكون بونيشه حبيبتي، اي مرة فوق الارض تولدت ماشي باش تبونش اختي، فهمتي؟ وكل واحد يدير على حساب اصله اختي وكيفاش رباوه والديه. انا ميمتي رباتني كيما هكا، انا كي خرجت عروسه من دارنا خرجت بالشدة من دارنا،. انا قبلنا نحط كراعي في الصاله، ماما وصاتني على عزوجتي. كل واحد كيفاش تربى اختي، كل واحد كيفاش رباوه والديه. حبيبتي انا تشوفيني هكا نهضر ونقول لك بلي ما نبغيش، نكره العزايجات اللي يحقروا الكناين. الله غالب اختي، انا ما نحملهاش. كيما ما نبغيش على روحي الحقره ما نبغيش عليك وما نبغيش على واحدة اخرى اختي. كيما ما نبغيش على روحي المدله ما نبغيهاش عليك انت ثاني اختي. على ديك كل خطره كي ندير ال live toujours نوصل رسالتي. بنت الناس كي تجي كنا ما لازمش تحقر. انت قال لك انا نقولها، نقول لك سيدي وانت عارف قدري، انا نتمتم وانت فهم. فهمتي اختي؟ فهمتي؟ انا يا عزوجتي ماشي خسارة فيها اختي، انا عزوجتي ضربت عليا طابله. انت بالك هادي ما على بالكش بيها اختي. انا العالم كاع يجي contre ليا وعزوجتي ما تجيش contre ليا، parce que تبغيني. محبة الهيه حبيبتي، لا غالب محبة الهيه، parce que شافتني كي دايرة، وهي اصلا تقولها لي، تقول لي ريم نعرفك غير بالباليه وقلبك زين. تقول لي نعرفك والله غير الساعة قالتها لي، قالت لي ريم نعرف لو كان انسان يدير فيك le mal ويجي عندك ويطلب السماحة تسامحيه. قالت لي parce que بالباليه وقلبك زين. يا اختي راني عندهم كنا من 2014 حبيبتي، من 2013، من 2013 راني كنا عندهم حبيبتي. فهمتي؟ قال لك العشرة فتاشه والزمان يكشف اختي. انت ما يقدروش يعرفوا عقليتك كي دايرة، ها انت ما تقدريش تكوني، ما يقدروش يعرفوا كي دايرة حتى تروحي عندهم كنا صاري لها كيما الراجل. تكوني تعرفي الراجل متعرفه عليه وخطيبك ولا صاحبك ويجي يخطبك وكاع، ماشي كيما الزواج. الزواج c'est autre chose حبيبتي. وانتي خدمي بالاصل تاعك اختي، فهمتي؟ انتي في داركم امك ما تزعلش. انا ما نبغيش العزوج اللي تصوت لها كنا، ما نبغيش العزوج اللي تخلي الكلام يضر الكنه، parce que الكنه تاني عندها قلب حبيبتي. انا يا عزوجتي تعاملني غاية نعاملها غاية، نهار اللي ما تعاملنيش غاية ما نربحش معاها العيب، تبقى موت راجلي. بصح اختي نقعد في داري، عندي داري ونبلع بابي. انا كيما هكا هي عقليتي اختي. انا انسان يقيم بيا نعطيه عينيه، يقدر بيا نقلعها من روحي ونزيدها فيه. انا هذه هي عقليتي اختي. انسان يضرني نجبد روحي باش ما نخسرش هذاك الانسان وما نخسرش راجلي، نجبد روحي ونقعد في داري اختي. بيناتنا مناسبات، انا كيما هاك اختي نروح للمناسبات، عيد ندير الواجب، عيد الصغير ندير الواجب، عيد الكبير ندير الواجب، stop نقعد في داري، سمعوني الكلام. بصح انسان معاك مليح اختي، ها انسان معاك مليح وشفتي من عندها غير مليحة وتروحي عندها تقدر بيك. انا في les anniversaires تاعي تشري لي غير les parfums de marque اختي. انا عزوجتي ما على حسابها، ماشي على حسابها، مقلشتني اختي كيما بالك اكثر من بنتها. نقولها لك اختي ما تشريش لبنتها les parfums de marque وتشري لي انا les parfums de marque. حقيقة تقال اختي، ولا راهي هنا حماتي تقول لك وين تروح تخمم فيا مسكينه. قعدت عند بنتها، قعدت عند بنتها كل خطره مسكينه ترسل لي colis باه تقولي بلي بالرغم من انني بعيدة عليك بصح toujours نخمم فيك. هادي شكون ديرها لك اختي؟ تبقاي كنتها، ما كيش بنتها، ماشي شرط عليك تجيب لك وماشي شرط عليك دير لك، هي شرط على بنتها. ما تغيريش الا دارت لبنتها ولا هذيك بنتها هي ولدتها، او انت او بغيتي تجي كنا وتسيطري وتقلشك وصوالح. لا اختي لا، بصح كل واحد يدير باصله عزيزتي. انا ندير باصلي، انا هكا ربيوني هكا اختي. انا ديري فيا المليحه ندير فيك المليحه، ديري فيا الشر نجبدك راعي ونقعد في داري اختي. انا هذه هي عقليتي عزيزتي، والله مانيش زعما ما عنديش هذيك العقلية تاع التنوفيق، les cartes sur table نقولها في الوجه. ها انا هذه هي عقليتي. يمكن هذا tellement صريحه ما تخرجنيش هذه العقلية مع وحدين. قال لك الصراحة ماهيش مليحة، خاصني القوابس. خطرات الصراحة ماشي مليحة مع ربنا، خاصك تتنوفق صراحة اختي. والله الصراحة اختي، mais انا كيما هاك ما قدرتش نتنوفق وما قدرتش نبدل عقليتي كيما هاك عزيزتي. الله غالب، الله غالب اختي. eh oui صغيرين هادو، قداش صغيرين، واش صغيرين هادو، شوية كبار. قلت لك والله يا اختي ريم القدر وشه وكلش. هاي ردت عليك وحده حبيبتي، راكي من ساعة تعاودي في ال commentaire. هاي ردت عليك وحده، كاين les anciens يتبعوني، يمكن انت جديدة حبيبتي. انا زوجتي هي اللي خص لي يرفدها اختي، ماشي ترفدني، خاص هي اللي يرفدها مسكينه. انا زوجتي مريضه اختي، اللي عندها ما نتمناها لكش اختي، ولا كي تستشفي فيها ها اللي عندها ان شاء الله ينقلع ويعطيه لك ربي، parce que المرض والصحة كي تروح يقولها غير لسان. راني نقول لك كي تطيح صحتك ما تلقاي حد اختي. هي لقات بنتها، ربي يخلي لها بنتها ترفدها اختي، فهمتي؟ ميرسي مليكة. جيت هلا في زوجتك ديريها مامتك surtout الا كان مراة كبيرة. واه بصح اختي الا كان انسان معاك مليح كوني معاها مليحة انت تاني حبيبتي، ربي يعطيك على حساب نيتك وقلبك الزين. والله العظيم اختي والله ما ندو معانا والو، تدي غير صوالح الزينين حبيبتي. اليوم راكي هنا غدوه ما كاينش، صاحبك هي اللي دايرة الخير اختي، والله ما تدي معاك والو حبيبتي. هما يحسبوا هاد الكلام وديري المنكر وديري المال في الانسان وضريه وحقريه وغتبيه وعايريه ووسخيه في شرفه وديري كافا، بربي يعطيك مصيبة في الحياة اللي تندمي كاع الشيء اللي الصوالح اللي درتيهم. تولي تقولي انا شي درت، انت تحسبي بلي الانسان كي تضريه لازم حتى تروحي تصوتيه، يمكن غير هذيك الكلمة تضره ما ترقدهش هذيك الكلمة. غادي نقلع الزيتون غير هذيك الكلمة. شوفوا شنو جايبه معايا الزيتون تاع البلاد، غير هذيك الكلمة اللي ديريها اختي كافا تضري هذاك الانسان، pas forcément تروحي تصوتيه اختي. يا ما ناس قلت لك روحها هضرت للناس، على هذيك قلت لك ما تحوسيش على الناس، حوسي على حياتك اختي، لانه الناس ما غاديش يفيدوك وواحد ما يفيدكش في الدنيا. اللي بغا اختي، اللي ما بغاش يخبط راسه على حيط. هذه هي. هادو كيجوني ما كاش الزيتون في فرنسا ماشي كيما تاع سيك عمري. عقل سيام. رايح تشوفي نكمل معاك direct، انا je casse pas ma tête مع les imbéciles. نقول لكم زيتون وحداك. سلمك امواج، ربي يخليك عمري. خليه في الماء تاع دوك يغسلك، لا نديرها في congélateur. ديري بلاصة اختي في الكوزينة، ما عنديش بلاصة ضيق، صفيه ونديرها في congélateur normal ما عليه والو. راني موالفه نشري بال quantité من عند الشلوح مغاربة، كان زيتون شباب يجيبوه، راني ندير في congélateur فيت. كاين هذا تاع السلاطه راح نخليه في الماء، هما مورايا الحالي هذاك اليوم ندير غير شوية في قابصه قد ندير في السلاطه، وهذاك نخليه في الماء. sinon يديري البلاص ما عنديش وين ندير، نشوف الا كاينه بلاصة تحت ال potager ندخلها. لا ما يتكمش عمري، يعني موالفه نديره يولي كيما البلاستيك، يولي مكرش. هيا تفري في صوالحها وانتم ديروا ضحكوا هربتوا. خليه زيدي له غير شوية زيت وحطيه في بلاصة مظلمة. يا بصح راه بلا فيزا. قلت لك انا سوشتي وصلت وين سحرتني باش ما نولدش ويطلق ولدها. وصلت المبتغى وطلقتني وبسبب ولدها راح ننتحر. حسبي الله ونعم الوكيل. بالاكي مالك، بالاكي اختي، بالاكي وكلي عليها ربي، بصح بالاكي ديري عفسه في حياتك اللي غدوه ربي وما يرضاش عليك هاد العفسة اللي غادي ديريها، parce que ربي عطانا عمر، عطانا روح، ماشي باش نكتلوها حبيبتي، فهمتي؟ الحياة ما تتبناش على راجل اختي، حياة بنيها. انا نقول لك اختي روحي خدمي، بيني لهذيك الانسانة اللي طلقاتك من هذاك الراجل باللي انتي ماكيش انسانه فاشلة، ماكيش انسانه اللي راكي تاكله غير على ولدها، parce que entre nous اختي اللي طلقك صغير جمل، اللي طلقك صغيرة عمري جمل عليك. تخيلي كون قعدتي في الدار وجرجروك اختي. انا نصيحتي ليك لازمك تبيني le contraire، لانك راكي صغيرة الف واحد يتمناك اختي. ما غاديش تقولي باللي طلقوني ما غاديش يتزوجوا بيا، هذه غير قلعيها من قلعي هاد العقلية من راسك، parce que داوهم هجالات. تحية كبيرة للمراة الهجاله، داوهم هجالات بولادهم، بناو عليهم الدار، داروا عليهم الديار، وخرجوا فحلات ونساء والله يبارك عليهم، وكاين بولادها وعاودت الزواج normal وماشي عيب وماشي حرام اختي. ما كاش ديري في حاجة تاع حرام. هي كانت سبب في طلاقك، وكلي عليها ربي. نوضي بوجي اختي، خدمي، ديري مش عارفه انا لا عندك حرفه ماشي هذيك الحرفة تاعك. الا انت يا مثال ما عندك والو، روحي ديري الاخر، ديري ديبلوم، روحي خدمي، تعرفي على ناس اختي، قلعي الهم من راسك اختي. ما كاش واحد يستاهل الغبينه تاعك والبكا اختي، من غير شوفي البكا، بكي على والديك، بكي على صحتك يا راحت اختي، صحة يا راحت جمعي وبكي عليها اختي، فهمتي؟ صحتك كي تروح ويكون عندك المال تقولي يا ربي غير دي المال ورجع لي الصحة. صحتك بكي عليها، ما تلقاي حد في كتافك، ما تلقاي حتى واحد يوقف معاك اختي. بصح تقولي لي راجل طلقوني على راجل طلقتني، تتخد c'est pas la fin du monde اختي. راجلها كون ولدها كون جا راجل ما يطلقكش، بصح ماشي راجل ولد امه جملت عليك اختي، جملت عليك. تي خاصك surtout لا طلقتي بلا ولاد اختي، حتى الا طلقتي بالولاد c'est pas la fin du monde، بصح surtout الا طلقتي بلا ولاد bon débarras ريحته ما عندكش الدار. شكون كيفك اختي؟ ربي بغاك وبعد عليك المرخص اختي، فهمتي؟ عزيزه على ربي اختي. قال لك ابغض الحلال عند الله الطلاق اختي، ما درتيش حاجة تاع حرام اختي، ديتيه بما يرضي الله وربي ما كتبش بينك وبينه، كملت العيشة بينك وبينه اختي. اللي خلق ما يضيع اختي. الرجال عطا الله اختي، عطا الله الرجال. قال لك c'est pas les hommes qui manquent، كاين الرجال حبيبتي. ربي بعد عليك الرخيص باش ربي يعطيك الراجل اختي. حمدي ربي وفرحي اللي ما خرجتيش من عندهم مهبوله، ما خرجتيش من عندهم مقطعه راس شعرك، ما خرجتيش من عندهم ما على باليش انايا، ما على باليش انايا، ولا راكي عندهم هكا ومغبونه. حمدي ربي اختي، هيا اللي طلقك صغيرة جمل عليك، والله جمل عليك. تخيلي انتيا كبرتي وطلقك كبير، ماشي تغيضك عمري، ماشي تغيضك عمرك اختي، تغيضك عمرك parce que ما جملش عليك، زكر فيك اختي، زكر فيك. قالت لك ما كانش الزيتون شه، ما كانش الزيتون شه، شه كي تقولي انتيا؟ قاعد شوف ما كانش وراي زيتون تما، كاين غير في الجزائر. لا كاين الزيتون partout عمري، بصح الزيتون تاع السيق ما كاش كيف عمري. راجلها انتحر يتمرد، قالت لك ولدها انتحر يا حوج يا ودي انتحر مسكين يتمرد. نبدلو الهضرة يا اختي، ما لقيت ما نقول. الا وصلت دارت هذا الشيء باش ولدها انتحر يا لطيف. ما لقيت ما نقول الشيرات، والله ما لقيت ما نقول، هضره تلفت جد. هاو شابقه زيتون سيك ولا غير زيتون سيك يا اختي، والله ما لقيت ما نقول. وكلي ربي اختي، وكلي ربي. كاين والدين يحسبوا راهم يديروا حاجة مليحة لولادهم، اللي تتدخل له في حياته يحسبوا بلي راهم يديروا في حاجة مليحة في حياة ولادهم، وما على بالهمش بلي هما اللي راهم يضروا في ولادهم. كاين les couples يبغوا يتزوجوا مع بعضياتهم، تجيها امه ولا تجي امها يوقفوا في الطريق، فهمتي؟ وما يحسبوا غادي يديروا حاجة مليحة، يقول لك الوالدين يعرفوا شحال يعرفوا الوالدين، يبغوا يمشوا ريامهم وصاي. 1% اللي تخرج رايها نيشان، هيا ها متزوج ولدها في امان ربي، ها الاخرى هو خضاته السيد، ها كتل روحه مسكينه انتحر. هيا ها هيا دروك عطاني قلب هاد الام كي راهي تخمم دروك شراهي تقول. هاد الام اللي كانت سبب في قتيله ولدها، بغيت نعرف قلبها شراه يقول لها دروك. يا اختي يا اختي، يا اختي شنو نقول لك، وكلي ربي العالي، هو راح عند ربي مسكين في الموفيسون، ما استحملش اختي الموفيسون، ما خلاتهاش يستحمل يا اختي. بصح لو كان ما دارش هذاك الشيء اختي راح يتحاسب على ديك الروح، ديك الروح ها اختي. على ديك راني نقول لك، قلت لك كاين اللي مسكين حتى يوصل يقتل روحه. هاو تحيري خطرات يا ودي. استغفر الله يا ربي، الله يرحمه اختي، ربي يرحمه. على بالك اللي يقتل روحه يموت كافر، الله يرحمه اختي. شيرات هكا الزيتون في الفيديو شحال يشد لي. شحال نبغي هاد الزيتون بحال حال. surtout كي يكون صغير، parce que هنا كاين هذا مرقد تاعنا، المرقد تاع بلاد، هذا المرقد هاكا في الفيديو شحال. قالت لك واه يا ريم اختي واه نضحك، انا قلت لي ما كنت عارفه روحي بلي انا ضحية، بصح حسب مات بسبتي. لا مالك، لا اختي مات بسبة امه، خليها تحس بالتانيب الضمير. ما كاينش نتيا اللي كنتي سبب تاع، انتي بغيتي هو بغاك وتزوجتو ودرتو الحلال. بصح كاين والدين عادي، كني نقول لك كاين والدين يتدخلوا في صوالح ولادهم. دروك الولد تزوج اختار حياته وبغى يعيش مع هذيك المراة. دوك انا ما فهمتش، شوفي غادي نهضروا بصفة عامة. كاين الوالدين يبغوا يحكموا في ولادهم بعد ما يتزوجوا، صح؟ normalement ما عندهش الحق يحكم في بنته. بعد ما تزوجت عندها راجلها يحكم فيها. كاين اللي والدين الراجل يحكموا في الكنه، ما عندهش الحق يحكم فيها، ولا يحكموا في ولدهم ويقولوا له شا دير شا ما دير، ما عندهمش الحق باي صفة تقول باللي الوالدين لازم يحكموا في ولادهم بعد الزواج. اختي يديروا لهم ضغط، يديروا لهم la pression، تولوا يكرهوا ما يبغوش يتزوجوا. كثرة العنوسه عندنا في البلاد من هذا الشيء، واللي يخاف يقول لك انا غدوه نجيب بنت الناس للدار نغبنها، نعرف والديا كي دايرين، غدوه انا نتزوج يدخلوا فيا والديها، حتى ولاو يكرهوا. كثر الحرام على الحلال، الناس ولات تكره. كي تشوفي d'un côté عندهم الصح يا اختي، la pression راهي بزاف، يديروا la pression للانسان. والله لا والله شنقول اختي، الله يرحمه، ربي يصبرك، ربي يقدرك، الله يرحمه حبيبتي. حنا نتمنى ان شاء الله ربي يشوف فيه ورحمة، ربي يكون معاه ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ربي، ان شاء الله يكون من اهل الجنة. انا نتمنى ان شاء الله يكون من اهل الجنة. انا ما نقدرش نحكم، انا ماشي ربي، ما نقدرش نقول لك يروح للجهنم ولا يروح للجنة. نتمنى يبقى مسلم، يبقى مسلم. والانسان ضعيف والشيطان واعر اختي، والامر النفس اماره بالسوء اختي، مانيش نفتي ولا هذه حقيقة فينا اختي. نتمنى ان شاء الله ربي يكون معاه، وهي ربي ان شاء الله ياخذ فيها الحق، وان الله يمهل ولا يهمل. وكلي ربي اختي، يا ما الناس وكلت عليهم ربي وخاط لي حقي اختي، خاط لي حقي وراني نشوف غير بعيني يا اختي. والله يا اختي حقروني وغبنوني وظلموني، حطوا فيا وقالوا فيا اختي، وربي خاط لي حقي. قال لك ان الله يمهل ولا يهمل اختي. قلت لك نجي نستف معاك، والله مازال ما طويتش قشي الفوق اختي، نكذب عليكم نقول لك طويت عزيزتي. يا ما ناس ضروني اختي، كي تشوفي فيا هكا وربي خاط لي حقي. قال لك ان الله يمهل ولا يهمل اختي، خليها ربي سبحانه، وراح تشوفي شا راح يصاب. خلي ياخذ فيها ربي الحق، وتشوفي شا دارت فيه، وتشوفي ربي شا راح يدير فيها. شوفي ملاح هكا كيما هكا تستفي فيهم الصوالح. انا كنت زعما ندير هكا زوج هكا، فهمتي اختي؟ هادو خليهم هاك. يا ودي هذه ولا نديرها هنا فوق. كاع الزعيطره طاحت لي هنايا. والله لا تاع علامة هكا البنات، والله العلامة. باش نقول لكم جا كل شيء هكا باين، كل شيء مستف. هادي النوخه، هنفرغ شوية النوخه هنا. علامة هكا كتستفي وبعاد عليا هكا، ديري هادو هكا جي top، تجبدي تعرفي شا عندك خير. خليها ربي مالك. الله يرحمه هو مسكين. بقات لي وحده خاوية. كاين هادوك دارتهم لي هادي ما لويزا، هادي الزعيطه، هادي الزعيطه، هادي النوخه. كاين تاني راهم ملهيه، خصني نديرهم في الساشيات. tisane تاع ولدي راني جايبه لك tisane من البلاد، خليهم النهار نجيبهم هنا. ندير فيها هادي ال tisane. صوالح الكاطو. هذا كاع flan. هادو لي كيسات. راح نديرو معاهم هادو هادو هادو. الثاني هو الميكروفون، وهو عييت. هكا يدخل. دخل هاتي زعما تجيني هنا. هاكا نبلع نشوف هذا. صاي تبلعت. تليفون نجر ولا راني غالطه البنات؟ راني جايبه وهادو وين نديرهم؟ هادو خاصني يقعدوا واقفين. هادو les moules هادو تاع الشيكولا ما خصهمش. هادو تاع عيد مبارك وهادي تاع Ferrero Rocher، parce que لو كان نتوشيهم طير لهم هذيك الكتبة، خصهم يقعدوا هكا واقفين. وهذا تاع الكاطو هنا هنا. ايوا هيا نوضوني. طيب هادو كاع خرجوا دروك باقيلي. وين جبتوها وختي. قلت لك لابسه فيزو تاع 20,000. ها صح ايوا زعما لابسه فيزو تاع 20,000. ايوا من بعد هو مهم لابسه، المهم راني لابسه. هيا ها صح. كاين اللي ما عندهاش. ايوا انا ما عنديش لابسه 20,000. تشري لي؟ ها عطيني les étoiles، عطيني les étoiles نشري. راني باغية نشري فيزويه تاع مليار. بغيت نلبس فيزو تاع Louis Vuitton، بغيت نلبس فيزو تاع غوتشي، بغيت نلبس فيزو تاع ديور. ها اعطيني دراهم، اعطيني. هو اللي يهضر خصه يطبق. ها شوفوا لويزا، لويزا ملي تدخل تشنشني les étoiles تاع عقلت عليها مقلشتني. ها هادير كي لويزا عطيني les étoiles. ها انتيا ما تشنشنينيش les étoiles ايوا تدخلي تعايريني. لا عبالكم مانيش لاقيه les sacs دخلوا لي derrière من هاتو صار صايرين. شتي خيتك العزبة ايفا، شتي جاو العزبات. سلمك مالك، شتي سلمك عمري شوشو محمود عليك. كاين واحد ديري في اغضب راني نبلوكيها عمري والله ما شته. ديري لنا les étoiles العزبه. او كيفاه هم العزبات ما يديرولكش les étoiles ولا كيف؟ كاين نساء هنايا، كي نقولوا نساء اركاز كما يقولها القبايله، نساء هادوك اللي تاكلين على شقاهم، وانا من النساء اللي تاكلين على شقايا. هو انا راني باغية لك انت يا العزبة تكوني ثاني تاكله على شقاك. هاو كيفاه؟ ها هو العزبات ما يتاكلوش على شقاهم، ولازم تاكلي على شقاك العزبه. شيات عندي واحد les plantes والله ما عرفتهم شاه، جبتهم معايا من البلاد بصح والله ما عرفتهم، تقولوا لي شي يديروا فيه. عباكم خاصني اللحم، تفكرته مازال ما درتش فلاسه. انا باغا بلاصة ها العزبة ها منيرة، راكي منيرة، ها منيرة، ها طردقي الصدام، ها روحي تعلمي من لاك لويزا، شوفي كي طرطقت صدامها ومقلشتني. ها منيرة العزبة، او كي قصتك، او راكي تتعلمي ال rangement ولا كيفاه؟ قولي راكي باغي تكوني مرا قافزه. راكي باغي تكوني مرا قافزه يا العزبة. ها العزبة انا نعرف الراجل ما يخصش بالكلام، يبقى راجل وبلاصته عزيزه. بالراجل جات المراة، بالراجل لانه راجل يلبس سروال تاني، انا راني لابسه تاع سروال. هذا الراجل ما يخسرش مع المراة، ما يوصلش يطيح بالمراة اللي تربى على يد مراة. فهمتي؟ العزبة منيرة، انا فمو هذا راجل، انا هذا الراجل اللي نتحي له، هذا الراجل اللي ربي يحفظه، هذا الراجل اللي عزيز اللي خرجت منه المراة. بصح العزبة اللي كيما نتصاي، هاو مامي دو عندي في ال live، ها خيريكا، هاو كي قصتك العزبة، ها هاو كيفاه؟ قولي. 3 تاع الصباح العزبة عندي في ال live. هادو دارتهم لي ما عرفتهمش، هادو ما عرفتش ولا البنات، هادو ما عرفتش والو، parce que هادي البورصة الثانية اللي جبتها عليها. قالت لي tisane للغريان، هادو شاه. قالت لك ما شتاهش نادو، ديري في اغضباني نبلوكي دروك. ما طيحش الناس اللي عندي يا العزبة البانيك، خليك تتفرج يا العزبة. العزبة عايريني انا اللي موالفين بالرخص اللي كيما كيفاش، ما تعايرش المتتبعين تاوعي. من المتتبعين تاوعي انا وحده حسبت روحها طارت في ال live هوتها، فهمتي يا العزبة؟ انا المتتبعين تاوعي ما تعايريهمش، انا ما ندلش الناس، انا نقدر بالانسان. فالانسان اللي خسر كيما نتيا يا العزبة نربوك ونعلموك. انا نربي، واللي معايا الحباب اللي راهم يتفرجوا فيا يعاودوا لك التربية، وانا نautoriserهم. بصح انت يا العزبة كي يهضروا معاك النساء ويهضروا معاك الرجالة العزبة ويبغوا يرجلوك، خاصك تسمعي. كي يوقف قدامك راجل، او عندي واحد هنا ما شاء الله عمره لا خسر معايا الكلام، او سموه ماد، متتبع وفي، عمره الا خسر الكلام، تعلم الرجولة من عنده. انا ن autoriser ماد باش يعلمك الرجوله، parce que ماشي راجل، فهمت؟ وانا ن autoriser رجال باش يعلموك الرجولة، والنساء باش يعلموك aussi الرجوله. كاين النساء مرات الف راجل، والله ما عرفت ولا هادو، خليتها نسقسيها صاي نلمهم ونسقسيها، نسقسيها والله ما عرفت البنات. انا ما خاطيني في الحشاوش والعشوب وهاد الصوالح، خاطيني نسقسيها وصاي. نخاف انا حاجة تاع ولدي، نخاف ما نقدرش ندير n'importe quoi. سمعتي يا العزبة ولا ما سمعتيش؟ غدوه عندي فوت aspirateur، هذا الوقت ما نقدرش، راه الليل. العزبة في المراة في الكوزينة تنقي وتوجد صوالحها، والعزبه داخله تعاير حيا لي عطاتني صافي. والله العظيم هذاك الشيح، والله ما على بالي بيتي، والله ما نعرف يا اختي. حنا غير نسيوات، غير نسا، وتحية المراة وين ما كانت، وتحية الرجال وين ما كانوا، الله يحفظ الرجال. هما المرخص وما ميدور بعته، ما عندنا ما نديرو بيهم في حياتنا اختي، فهمتي؟ ما بقاليش البلاص، المقروض نخليها هنا. فهمتي يا العزبة؟ الا ما فهمتيش نعاودو لك، غير قاعدين نبغوا نعاودو، ماش كاع مشكل. عييت باقي لي التمر، ما فكرتونيش بالتمر نديرها في ال congélateur. عقلو عقلو شيرات، هذا ركون غادي نديرها انا. وانا تاكل عليكم، راح لك النمل، شوفي راح فوق ال potager ما لقيتهش. تعرفي كنت باغي نقول لكم، بصح لقيت وحده هنا الفوق دروك. كراي ماما، كراي غاية. قلت لك الشيح فطري به ولدك، كيفاه كيفاه ما فهمتش. قلت لك tu vas être crevé demain. Heureusement il y a pas l'école. Merci امواج. قلت لك هذا 106 روحي عمر، روحي نوال. قال لك الغالي والطالب رخيص. روحي يا عمري، روحي يا العزبة. هيا هنرسلناه صاي، هنرسلناه. تشوفوا كاين واحد دخل عندنا اللي ما يشرفش يكون من المغاربة، نعرفوا لهجتكم. سلامه. لا، هادو les normal اللي يقولوا كلام كيما هكا normal. انا je vous emmerde، خليكم نهضرش بال vous، je t'emmerde، vous قيمتك، فهمتي؟ تقعدي هكا نترشق بيك. ندير السمرة لتحت، نخلي غير قابصه، المشكلة ما كاش البلاصة. صلوا على النبي. جبت راسي، احس كذا كنت غايب في دارنا، ولا كنت غايب في دارنا. قلت لكم مع صاي كملت، ما راحش نصيق، راح شقف راسي جبت. هذا كاع على جال كرشي شقفت راسي. شيرات on est bien d'accord، la gitane ما لازملهاش البرد. انا عمري لا درت la gitane، انا خافتها تموت. ويا شوطيه عمري، شوطيه شوطيه، épingler commentaire تاعك عمري. ويا عيطوا les pompiers. عيطوا les pompiers. شوطاته عمري، زيديه عمري زيديه. دق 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 دق. يا بنات عندي اراء صور خصني نطلعهم. هادي هنا تاع l'école. هادو يخرجوا. البنات انا نخليكم هادو، والله ما غادي نغسلهم، عييت. ها غادي نخليهم غدوه نغسلهم في رحبه تبردي صحتي قبل البنات، والله غير عييت. انا نقول لكم تصبحوا بخير. بقات لي هكا شوية كيما هكا، نغسل الماعن ونسيق ما ندوش، ندير حبل نجي دوش ونتكسر. نكون تصبحوا بخير، غدا ان شاء الله. bye bye.